عليكم. اليوم جبت لكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم اول map لي في فورتنايت، اسمه map 1 في 1 troll. كلمة troll ايش ماخوذة منه؟ راح تشوفون في ال map وش صاير بالضبط وليش مسمى troll. لعبت مع ثلاثة YouTubers، راح تشوفون المقطع باذن الله انه راح يعجبكم باذن الله. كود ال map راح يكون في الوصف او طالع قدامكم على الشاشة وقت ما نلعب. جربوا ال map واعطوني رايكم فيه. بس هذا اللي كان عندي، اذا ما انت مشترك اشترك، خليكم مع المقطع. يا هلا والله دحوم، اهلا وسهلا. طيب هذا ال map الاول، المنطقة هذه منطقة اسلحة، تبغى اسلحة هنا، اذا ما لقيت راح تلقى هنا وتاخذها من الثلاجة. واصلا تبدا انت معك الاسلحة الحالية اللي تعتبر gold. هنا ما تقدر تطلق، هنا تقدر تطلق. هنا في شيء اللي هو اصوات، تبغى تقفل الاصوات وتبغى تفتحها اللي تبغى. اصوات ايش بالضبط؟ اي راح تفهم الحين بعد دقيقة. اخبار محمد؟ يا هلا يا هلا وسهلا، يا هلا وسهلا، من زمان عنك يا ولد. 3 months 3 months on the streak. يا حبيبي يا حبيبي والله نورت الحين. ايش رايك بتصميم مابي؟ لا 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 انا خلاص خلاص بعتمد ال map هذا، بعتمده بلعب فيه دائما خلاص. الله والله شوف والله ممدين ال map حلو والله. طيب تعال شوف هنا، طبعا ما عندك تطلق، تصميم map كذا دائرتين، اذا جيت هنا يمديك تطلق. nice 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 والله مرة حلو. نجرب نلعب 1 في 1. 1 2 3. يا ابن الاوادم. هذا كذا حلو. هذا okay. حشرتك وينك انت؟ موجود. ما يوصل شيء يعني قطع ام القهر. وين رحت انت؟ ايه يا عمي ايش فيك؟ النطه والله عجبتني النطه. السلام عليكم. ما يبني ما يبني والله، ما يبني والله. اشكرك يا لاك، اشكرك. اشك يقطع ام ال shotgun يعشق 60 مرة ليش؟ اي وش ذا؟ كم تعشيقه؟ اي هذا ال shotgun جديد، 3 طلقات بس. وين ال bomb؟ وش ذا وصل من بعد 6 كيلو؟ وشلون شلون هيلت انت؟ قاعد تاكل سمك؟ لا ما اكلت. ما اكلت، حلو. طيب ناكل سمك بسم الله. لا لا تاكل لا تاكل، ممنوع السمك. ممنوع ها؟ خسي. والله شفتني حقي يوصل من بعيد، بس انا حقي لا. لا ها؟ What؟ والله emotional damage. والله emotional قهر، والله قهر. ها؟ كنت ابغى اوريك المنظر ترى يعني، طب ما القهر. كنت ابغى دحوم يجينا اول مرة، بس يحب الحياة. القم شو امك هاش زبالة؟ الميت يصير هنا فهمت؟ فانت لازم تنتقم، لو تقتلني 50 مرة وقتك مرة واحدة يصير هذا الشيء. انا ببدل اسلحة وذب ال submachine وتعال تعال. اصبر، اول شيء رافع الصوت انت؟ اي انا رافع الصوت. اي ابغاك تسمع اذا واحد ذبحك وش يطلع صوت، شيء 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 مو طبيعي. okay خلاص يلا. نسيت كيف العب 1 في 1. 1 2 3 1 1 2 3. وش ذا؟ اصبر اصبر ثواني ثواني. ايه هذا بيغش. وينك؟ جيت انت. هذا ما يدري اني صرت لعيب الان، هذا ما يدري اني صرت الله. وين رحت وين رحت يا لعيب؟ لا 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 لا. سمعت الصوت. سمعت الصوت والله والله. برع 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 على موتتك ذي والله، دمجتني دمج كمت ام العافية. ايه ايه خلينا نشوف خلينا نشوف. هي انا ليش؟ لا انت وسخ كذا. تمت الاهانة. كذا النظام. سمعت صوت ال Windows؟ اي والله صح في صوت. ايه مو بنت اللي تحط لي تعب. اوه سبقتني كف. والله سبقتك كف. ابن جدار وخلنا نجرب ال 1 في 1. عاد ترى ما اعرف العب. اوه يا العيد. لا حلو هذا ما تعرف تلعب. والله ما اعرف والله. يا حبيبي ماسك الهاي ما تعرف تلعب. وينك؟ الو شلون جيت هنا؟ والليل لو تاكد ما تعرف تلعب. الو الو جاني drop. ايوه سمعت الصوت. كم في صوت اذا ذبحتني؟ ايه تعال ذبحني. شكلك مقصر انت. صوت كف. كف واصوات كثير. لا لا يا العيد. okay كف. دقيقة كأنك داخل وجه في الحوار. يا الغفلة ابغى اذبحك عشان تصير هذه. انا طالع من فوق شفته. لا العن ام القهر والله الباب رهيب. 1 2 3. تسلق. لا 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 تعال تعال. احا okay في اكثر من صوت. والله wow يطيح اللي طحته اقسم بالله. wow بس خليني اكل سمك. في glitch صاير والله العظيم اني انا مستغرب ما انتبهت اني يمين الا قبل شوي. والله قاعد اقول ابيض ايش فيه ذا؟ 1 2 3. يا عمي انا ايش اسوي؟ انا ايش قاعد اسوي؟ هذا وين بيروح؟ وين بيروح؟ من طلعت انت؟ والله اني طلقت ما يطلق. والله اني طلقت. تعال تعال برا تعال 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 سلوم تعال. يلا هو ثاني. الله لا اوريك. اصبر ترى نسيت كيف العب. لا والله ما اوريك شيء. تم القهر تم الحجر. والله حلوة ترى في اصوات كثير. يلا يلا 1 2 3. يلا. لا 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 ما تسويها ما تسويها يا محمد. يا محمد يا محمد اعمل لك كذا عشان تسامحني يا حبيبي. والله اعطاني استح. ايش رايك بكيف؟ طيب مسوي غدرات. طيب تعال تعال. حرام عليك حرام عليك انا غدرت حرام عليك. ابني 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 انزل لي انزل لي. يلا نوريك. جاتك 3 طلقات. اما 3 طلقات بس. والله رد سريع. قلت لك بدون grappler. جاهز؟ 1 2 3. تو تنكسر ذي. okay 1 2. اصبر. عاد هالمرة طحت انا. كيف؟ okay okay. ايش فيه؟ حلو grappler. اي grappler مخفي عندك. حلو. وين رحت انت؟ okay okay مبروك يا سلوم مبروك. اخيرا اخيرا round واحد. ايه اخيرا. بس انا عجبني المنظر هذا. تعال شوف. كل هذا عشان تبي تاخذ هذه 6 elimination. شوف شوف وجهك كيف. 3 2 1 يلا. ماني بخليك تذبحني الحين باذن الله. ايه اسمع صوتك. الله يقطع اللوم يا كريه. وش حاط انت؟ وش ذا ال map الزق؟ خرش اهلي مركز انا. ما في اي reaction. هذا القهر. انا ابغاك تفوز كذا تستانس عشان تحس انك انا القوي. والله what don't do. كمل كمل. هذه انت تحطها لي طيب ولا ايش؟ الخرشه ايه؟ عشوائي؟ لا لا خرشه ايه انا اللي حاطها، بس عاد كيف يلقون هذا الخرشه لازم يدورون في ال map. اما انا بجيبها بجيب اللقطة من جهتي يعني، من جهتك تنخرش بس ما يبغى شيء يسويه يعني عشان هذا زر ما اخفي. 1 2 3. ساتر. يا سلام رهيب. هذه المرة الثانية. تبغاني العب معاك مرة ثانية؟ اصلا map مو حلو وسيء. تمام؟ تعبت فيه شهر كامل. والله لا والله حلو، لا والله حلو، لا والله حلو، عجيب عجيب والله. عجيب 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 والله. القب طيب. No damage. لا حلو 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 حلو. صدق صدق، ايش رايك في ال map؟ تحس ان تصميمه حلو؟ والله شوف، ال map كتصميم والله حلو، فكرته حلوة. كل على كل قلت له صوت زي كذا، لا رهيب والله. بفشخها عليك ان شاء الله قريبا باذن الله. الخرشه ترى خرجت فيها شويتين. بس كيف حركة الملحاظ؟ لا حلوة حلوة حلوة، ترى حطيت الى الان راسك موجود هناك. لا لا موجود راسك انت يعني. قهرني قهرني قهرني. لا تسوون، لا تشتركون في القناة ولا تلعبون بال map و طمك قهر. اشترك ها؟ واذا ما انت مشترك اشترك. يا بزر قاعد اسمعك تنزل. انت متى سويت هذه؟ من وين هي؟ هذه اكيد صح؟ هذه تقفل الاصوات، تقفل الاصوات اللي تقش تقش كف دريش. يا حلوة والله، هنيك والله. والله map رهيب. الحين جاء وقت تقييم ال map. حلو، 2 من 10 لسبب. المفروض اذا جيت تحط حلوة حلوة، فهمتها؟ كذا. انا عندي دروبات غريبة كذا ما ادري ليه. Emotional damage. طيب العافية تريكسي، اول map لنا يعني اعذرنا، يعني مقلب خفيف. لا والله كبداية اقسم بالله اسطوري. انا حاطه مفتوح عشان يكون ال FPS عالي. yep حتى ال FPS وغير ال ping، ال ping مرة كويس ممتاز، ما يعني ما في اشياء تقعد تحمل. يعني بدل ما واحد يلعب 1 في 1 كذا بس بدون اي شيء بدون اي فائدة يلعب مع بعض. هذه اضافات، مليت من الاضافات، تحس انها مزعجة، طفى من هنا. بدك تطفيها الاصوات بس. حقت زبالة حلوة يعني، شو اسمه مو زبالة، هذه تزيد المنافسة. ايه يعني والله ادخلك المرحاض. ايه ال map اصلا شو اسمه map مفتوح عشان الفريمات تكون عالية، بس دحوم ما ادري ايش وضعه الفريمات. طيب يعطيك العافية دحوم، حبيت اخرج، فيعطيك العافية على المشاهدة، ان شاء الله استمتعتوا ونراكم على خير في امان الله. سلام.